السلام عليكم. اللي مازال ما فهمش فأنا سأبسطها له اليوم ولأمثاله بأن الأمر ليس فقط عبارة عن إصلاح تربوي تقوم به الدولة من أجل تعميم سيادتها اللغوية على المدرسة، وإنما هي معركة كسر عظام كانت وما زالت قائمة بين نفس تلك الدولة وحراس المعبد الفرنكوفوني، ومنذ أن صدح بها الإمام وبأعلى صوته وإلى العروبة ينتسب، والذي أيقظ الحراس من نومهم نهار طير عليهم النعاس هذاك الرومي قائلا: نوض يا محينك، شوف بن عمك واش راه يقول، وزرب لهب الدربوكة وشوش عليه قبل ما يسمعوه بني عمك الأخرين، وحاول قدر المستطاع أن تقنعهم بأنهم فرنسيين ومالهم غير اللغة الفرنسية. كما قنعناك انت واللي بحالك. سلام.